الإخوان الأخوات، السلام عليكم. نتمنىكم الجميع بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم بغيت ندير واحد الفيديو، واحد لا فيديو على لي فاكتور نون بارفونو. كنت درت، ولكن بغيت نعطي بيه دي زيكزومبل. كنت درت في الفيديو السابق لو كونت دي شارج كونستاتي دافونس، هما كيتشابهو الى حد ما، كاين لا ريغولاريزاسيون في جوج بيهم. وبغيت ندير هاد لي فاكتور نون بارفونو باش نشرح فيه كيفاش لا كونتابيليتي ديال هاد لو كونت، كيفاش كدير لا سيزي دو لا كونتابيليتي ديال هاد لو كونت، بالتالي باش الاخوان يفهموا هاد المسألة جيدا. اللي ما كيفهموش بطبيعة الحال، ولا اللي عندهم فيه الغموض لامبيغويتي لي كيفوك، في حين اللي كيفهم راه كيفهم. هنا غنجيو لهاد لو كونت ونسألو واحد السؤال: لي فاكتور نون بارفونو سي كوا؟ شنو هاد لي فاكتور نون بارفونو؟ شنو الدور عندهم وكيفاش في لا كونتابيليتي وعلاش الى اخره. ديما كيف في لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس كاين واحد البرانسيب في لا كونتابيليتي، في لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل ماروكان وفي جميع لي كونتابيليتي ديال العالم، هو لا سبيسياليزاسيون ديكزيرسيس، لانديبوندونس دي زيكزيرسيس. كل شارج وكل برودوي خص تحط فيه لي شارج ديالو ولي برودوي ديالو، في التالي لو ريزلتا فيسكال كيكون ديال هذيك السنه، ماشي فيه دي شارج ولا لي برودوي ديال السنين ديال لي باسي ولا لي فايتين. وداير سور لو بلان دو droit fiscal سي با بيرمي. المهم باش لو ريزلتا وباش تكون لا سانسيريتي د ليماج ديال لونتربريز، كيف في الحاله ديال لي شارج كونستاتي دافونس غتدخل شي شارج ماشي ديالو، غتفوسي لو ريزلتا، وبالتالي كتعطي اون موفيز ايماج، وبالاحرى اون ايماج با سانسير ماشي حقيقيه. غتهبط ولا تطلع لو ريزلتا اون فونكسيون ديال لافيكتاسيون ديال لا شارج ولا لو برودوي لواحد السنه اللي ماشي ديالو. هنا qu'est-ce qu'une facture non parvenue? Une facture non parvenue, les factures non parvenues, ce sont toutes les pièces justificatives qui ont été reçues à une date postérieure à la clôture de l'exercice. Signifie quoi? أن الفاكتور نون بارفوني راه ما جاتش في الوقت ديالها، في العام ديالها. مثلا على سبيل المثال في عام 2020 حنا بغينا نديرو لا كلوتور دو اكزرسيس، لو برودوي كاين، لو سيرفيس روندير ولا استهلكناه ولا وصل ولا لا مارشونديز وصلت، ولكن لا فاكتور ما كايناش. كيفاش غنديرو؟ الا ما درناهاش، ما دخلناهاش في لا كونتابيليتي، وحنا دابا غنستافد تقريبا في لو 30 ولا في 25 في ديسمبر حنا غنديرو لا كلوتور دو ليكزرسيس 2020 ولا وكاينين كونسوماسيون، كاين ان شارج كي كونسيرن لاني 2020، ولكن لا فاكتور ما كايناش. باش دير لان الدروا فيسكال كيفرض عليك تكون عندك، باش دير ان شارج ولا دير ان برودوي يكون عندك ان بيس جوستيفيكاتيف، سي لو دروا فيسكال، لي زارتيكل معروفين في لو كود جينيرال دي زامبو. هنا منين باش تكون ديديكتيبل خص ضروري منه. اذا المساله بالوضوح انه خص تخلي لي تراس في لا كونتابيليتي باش تمكن اين فوا عندك لا بيس ادير المسائل ديالك. دونك كيسكو الفو فير؟ Tout simplement, à la date de la clôture de l'exercice comptable fiscal, vous avez reçu le bien ou le service, pas la pièce justificative de l'achat. Si vous ne la comptabilisez pas, عندك perte de charge. إذا ضروري خصك تكونتابيليزي وانت ما عندكش لا بيس. La livraison des biens et la fourniture d'un service est réalisée avant la date de la clôture de l'exercice, mais aucune facture n'est fournie par le fournisseur. Le bien est arrivé, le service est effectué, ولكن la facture ما كايناش. وانت غتسد la clôture de l'exercice 2020. Qu'est-ce que vous allez faire? C'est le contraire des charges constatées d'avance qu'on a étudié dans le vidéo précédent, dans lesquelles les factures ont été reçues, alors que les charges concernent l'exercice suivant, N+1. C'est le contraire exactement les charges constatées d'avance اللي شفناه في الفيديو السابق، اللي درتو اللي بغا يشوفو يشوف الفيديو السابق حول هذا الموضوع. هنا ما كاينش لا فاكتور، ما كاينش لا شارج، لو بيان كونسيرن لاني مثلا 2001 ولكن 2020، ولكن لا فاكتور ما عندناش باش نديرو لا كونتابيليتي. في حين في لا شارج كونستاتيف افونس سي لو كونترير، لا فاكتور موجوده ها هي قدامك، ولكن
المساله ديال la charge concerne l'année 1 plus 1 2021. En effet, c'est la charge concerne l'année en cours, l'exercice en cours, c'est-à-dire l'année 1, c'est-à-dire 2020. Il est dans la comparaison avec 2020, mais pas de facture. La facture non parvenue sont des charges rattachées au poste du fournisseur au bilan de l'utilisation du compte 4417 fournisseurs facture non parvenue. Donc, à de la charge, la facture non parvenue, الحل ديالها هو نغاتاشيوها le compte 4417 fournisseurs facture non parvenue. Leur comptabilisation nécessite une évaluation qui se fera le plus souvent à partir de bons de commande, bons de livraison ou d'une facture équivalente de même fournisseur du mois précédent, de l'année précédente. Ça dépend le rythme de livraison du bien, ou là le bon de commande, ou là un devis. Il fera toujours l'objet d'une facture au cours de l'exercice suivant un montant précis. دابا انت خصك دير لا بروفيزيون بور سيت شارج لان ما عندكش الفاكتور ما عندكش وانت خصك ضروري دير المساله ديالك وخصك دير بروفيزيون دو شارج سينو غتمشي لك هاد لا شارج شنو غدير وما عندكش لا فاكتور كيسكو vous allez faire vous allez prendre un bon de livraison ولا bon de commande اللي درتيلو في هذيك الايام ولا لا فاكتور équivalente du même fournisseur في le mois précédent في الشهر اللي فات. على سبيل المثال بغيتي دير بروفيزيون ديال الاستهلاك ديال الماء شهر 12 ديال الماء شهر 12 ولا التليفون انت عارف الاستهلاك ديالك عارف لا فاكتور بريسيدون غتاخذ ديك ديال الشهر ديال شهر 11 وديرها سي اون استيماسيون وتاخذ ولا في شي حاجه مارشانديز اون بون كوموند بون دو ليفريزون دو ميم ناتور وتستعملها. نوبليي با ودرتها في واحد الفيديو la vidéo précédente, le bon de commande, bon de livraison, les devis ne sont pas des pièces de saisie de la comptabilité. Beaucoup de personnes, d'ailleurs je l'ai constaté sur Facebook, ils considèrent qu'on a le bon de commande ou la bonne de livraison, يمكن ما عندكش facture وتستعمل هذوك وتخدم. لا هذوك ما كيتستعملوش, ils ne sont pas des factures. Le bon de livraison peut se faire éventuellement en cas باش لو فيسك يفتش واش سير لا رياليتي. هاد الفيديو رجعوا عنده مهم لا رياليتي ديال الاستهلاك ديال لا ليفريزون دو مارشانديز ولا فقط اون فاكتور فيكتيف. هذا البون دو ليفريزون خص تحافظوا عليه رغم انه ما كيتقالش في بعض الدول راه كيتقال في لو دروا فيسكال ولكن ضروري تحتفظوا عليه. بون دو كوموند نو بون دو كوموند رجعوا للفيديو السابق وتعرفوا الدوفي الى اخره وتعرفوا كل واحد والدور ديالو. ولكن لا فاكتور هي كيف كنقولوا حنا هي امهم ضروري من هاد لا فاكتور. اذا اون فوا تجي لا فاكتور نشوفوا لو مونطون. دابا هنا غنديروا فقط اون استيماسيون اي جو ريبيت بانها لو بي ال et les bons de commande ainsi que les devis ne sont pas des pièces de saisie de la comptabilité. Ils sont utilisés uniquement pour faire une estimation de montant de la provision de la facture. اللي بغا يشوف la vidéo précédente. اما لو مونطون فقط باش نديروا لا بروفيزيون لهاد لا شارج كي كونسيرن لاني ان 2020 اللي غنديروا له لا كلوتور وضروري نخليو لي تراس باش هذاك لا شارج سوا بو كيل سوا ديديكتيف. ان اكزومبل دو فاكتور دو اي ديليكتريسيتي نون بارفوني سي لو كا جينيرال ديال هاد المساله ولا ديال الضو. انت عندك لا فان دو ليكزارسيس 2020 باغ اكزومبل لا فاكتور دي موا 12 2020 نون بارفوني ديال الموضوع مازال ما وصلتلكش. Alors que nous avons déjà consommé la prestation de l'eau et l'électricité. Donc la prestation est livrée, mais pas de facture. انت استهلكتي الماء استهلكتي الضوء ولكن ما عندكش لا فاكتور وانت غتسدد دابا دير لا كلوتور ديال لا كونتابيليتي ديالك لا فان ديسمبر 2020. كاسكو فوز الي فير كاسكو فوز الي فير الا ما خليتيهاش ما درتيهاش راه العام الجاي ما عندكش الحق ديرها في لا كونتابيليتي. دونك il faut laisser les traces. ما عندكش لا بيس جيستيفيكاتيف ديال لانسكريبسيون il faut laisser les traces. وهذا لو كونت اللي شفنا ديال لو بيلون هو اللي كيلعب هذا الدور باش نعرفوا كيفاش نديروا ونشوفوا كيفاش لا ريغولاريزاسيون par la suite. Pour comptabiliser la charge de l'année 2020 dans la période concernée au nom de la spécialisation et l'indépendance des exercices stipulés dans le code général de normalisation comptable, il faut passer l'écriture de la provision de cette prestation à la fin de l'exercice. ضروري ندير لا بروفيزيون دير اون استيماسيون وانا عندك الموضوع دير الاستيماسيون د شهر 11 انت عندك لا فاكتور د شهر 11 غتقول بان هيدا شهر 12 شحال غيجي فيه يجي بليز او موا هذا الشيء غدير هذيك الاستيماسيون تخلي لي تراس
comptabiliser la charge du bilan avec le compte dette 4417 facture non parvenue au crédit. غتشد بأنه la consommation de l'électricité le montant في الديبي avec le compte de la dette 4417 facture non parvenue au crédit crédité à le compte انت دوزتي la facture في les charges. Le montant de la facture non parvenue est provisionné sur la base d'une estimation comme le montant du mois précédent. Supposons بان انت استهلكتي في شهر 11 ولا في 10 ولا بيناتهم ديما كتستهلك 1000 درهم باغ اكزومبل. اذا غتاخذ 1000 درهم وتحطها في لي شارج ديال لا كونسوماسيون ديال لو اي ليكتريسيتي وتكريديتي لو كونت 4417 فاكتور نون بارفوني دو كريدي. انت خليتي لي تراس، انت منين تجيك لا فاكتور في 2021 عندك المسائل ديالك، عندك كلشي، انت ما ضيعتيش في ديك لا فاكتور، لان الا خليتيها حتى هذه ما يمكنش تكتبها. au nom du droit comptable, du droit fiscal ou de droit comptable, la spécialisation des exercices. غنشوفوا لي كريتير كيفاش نديروا ليها. في le mois 12 في les travaux d'inventaire في la fin de l'exercice غتشد le compte ديالك 61 251 l'eau électricité غدير une charge de 2000 dirhams, une estimation, une provision درتيها سو فورم ديستيماسيون. شتي بانه في موا 11 في موا 10 كتستهلك هذا العدد ابوبري غديرها وتمشي للفورنيسور فاكتور نون بارفوني كونتي بيلون غتمشي دير فيها في كريدي ديالها 100 درهم. انت درتي المساله ديالك على بيلون غتكلوتوري ديال 2020 ودابا تستنى 2021 حتى تجيك الفاكتور لان ما وصلتش. En janvier 2021, la facture est reçue avec la date de janvier 2021 pour solder à la date de janvier 2021, ولكن la consommation ديال le 12 2020 وفيها la consommation ديال الضوء l'électricité ديالك اللي ما جاتلكش لان كتجي شهر ومن بعد. انت دابا عندك الفاكتور قدامك، شنو غدير؟ غتسولدي لو كونت 4417 ainsi le compte ديال le charge بجوج. Il faut passer l'annulation des charges de décembre 2020 et comptabiliser la facture originale comme suit. يعني غتشد غتسولدي لي كونت اللي كنت درتيهم مؤقتا في لا فان دو ديسمبر 2020 باش تكتب الكتابه الصحيحه في 2021. هنا كنا كتبنا 61 251 لو الكتريسيتي واحد استيماسيون ديال 1000 درهم ودرنا في لو كونت 4417 فورنيسور فاكتور نون بارفوني 1000 درهم. هنا شنو غدير في البدايه ديال 2021 l'annulation de l'écriture ديال لا بروفيزيون ديال 12 2020 في 2021 غتشد غدير ليكريتور انفيرس اكستورني كونترباسي ليكريتور. كنا درنا فاكتور نون بارفوني درنا 1000 في كريدي، هنا غنديروها في الدي بي. كنا درنا في لا شارج لو الكتريسيتي درنا 100 درهم في الدي بي كوم شارج، حنا درناها في ملي هو ضربنا عليها هو يسونطاني لي. دونك لا بروفيزيون اللي كانت دارت في لا فان ديال لو موا 12 ولا في لو موا 12 افون لا كلوتور ديال ليكزارسيس 2020 احنا قلنا انيلو هذاك لي كريتير ودابا نديرو لو كلوتور الحقيقيه وانت عندك في يدك لا فاكتور ولو مونطون والى اخره. ديك الساعه غتكتب او الكتريسيتي en janvier 2021 كتكتب هاد المسائل اللي كيتعلق بالاستهلاك ديال ديسمبر 2020 كتكتبهم الطريقه الحقيقيه ديالهم 61 251 l'eau électricité 11 21 50 34 مثلا هذا اور تاكس 34 552 état TVA récupérable sur charge 78,50 au fournisseur 44 11 12 12000. هنا كدير الحقيقي الفورنيسور الحقيقي ماشي الفورنيسور ديال الفاكتور نون بارفوني اللي سولديتيها اللي ما بقاتش ودرتي دابا لي كريتير اللي خص الدار. اين فوا درتي هاد لي كريتير اللي خص الدار انت ما بقى لك ما دير وعدلتي لا كونتابيليتي ديالك ما خص لا والو ولا الشارج ديالك اللي ديديكتيب ولا تي في اللي ديديكتيب. اين فوا دير لو بيمون ديال لا فاكتور
وتمشي دير لا ديديكسيون ديالك تبيان نورمالمون اون ريسبكتيون لا ديلير لي بريفي بار لا لوا سيتادير لي لوا دو فينانس واللي كاينين في لو روكوي ديال لو كود جينيرال دو زامبو. تبارك الله عليكم ونشوفكم بخير ان شاء الله مره اخرى. Papa, tu vas me donner le chocolat. وشتا 61 251 achat et fourniture non stockable eau et l'électricité. Il a شفنا le compte 4417 est crédité de la clôture de l'exercice des montants taxes comprises كيف درناه. Taxes comprises des factures imputables à cet exercice mais non encore parvenues dont le montant est suffisamment connu et varié. Donc variable لأن كتشوف l'année antérieure au CARF ولا كو قلت لكم بون دو ليفريزون بون كوموند. المهم هادوك سون با دي بييس دو سيزير ولكن دوستيماسيون دو مونطون سولمون. اون فوا دير هاد الخدمه انت ساليتي الخدمه ديالك وهادشي اللي كاين وتبارك الله عليكم الله يعاونكم.